السلام عليكم حبيباتي، صباح النور، صباح الياسمين، صباح الفال الزين عليكم كاملة يا الزينات. ان شاء الله تكونوا كامل بصحتكم وبخير وعلى خير. جيت نطلع عليكم بهذا الفيديو اللي نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. واول حاجة بديت بها البنات هي المضربه اللي سقسيتوني عليها في الفيديو اللي فات. المضربه البنات هذه جبتها من عند افرشه بيلسان. هذه شركة مخصصة في صناعة les matelas، عندهم des matelas orthopédiques البنات، garantie 12 سنة، يعني قريب عام وهي عندي ما شاء الله. كيما راكو تشوفوا انا شعلت لكم الضوء، حليت لكم الطاقة باش تشوفوا كاملة التفاصيل تاعها. يعني احنا اوزان ثقيلة الله يبارك، واكو تشوفوا ما هبطت ما مالت، قعدت هي هي. القماش ديالها تاع la Belgique ولا c'est un produit allemand يتخدم هنا في الجزائر. وال matelas ديالي راهو ضد الحساسيه. الاسئلة اللي جاتني: est-ce que ال matelas هذا تاعك جاي يابس ولا جاي طري؟ راني remarqué في la vidéo، راني يعني سييت نوريها لكم البنات، ما راهي يابسة تكسر العظم، ما راهي طرية تانيك. اللي على بالكم ال matelas كي يكون طري بزاف تانيك تنوضوا كاع on dirait كنتو ديروا في الحرب في الليل. يعني صرات لي، je comprends كي راكو تسقسو هكا. حنا deux fois شرينا des matelas وما صدقوناش ومالو وتحفروا. هادي الله يبارك، وزيد en plus يعني الشركة بالذات راهي دايرة garantie تاع 12 سنة. المضربه ديالنا راهي ضد الحساسيه. le prix تاعها 3 ملايين و600. نخلي لكم ارقام الهواتف ونخلي لكم la page. لكن الحاجة المليحه انه يخدموا sur commande، يعني المضربه ديالكم يعني تعطيهم برك يعني القياس يخدموها لكم. والحاجة الهايله يعني اللي ما تلقاوهاش من ومن هي انه زعما مثلا تحبوا نتوما ال matelas ديالكم يكون طري يخدموها لكم طريه، تحبوا زعما ال matelas ولا المضربه تكون يابسة يخدموها لكم يابسة. لكن احنا الخيار اللي درناه المضربه الطبقة الفوقانيه تجي طرية وهي تجي شاده روحها même في التسبان. يعني وش نقول لكم، يعني نفرش واش نفرش، الله يبارك برك. يعني ننصح الاخوات اللي ربيو وعندهم دراري ولا عندهم هذيك العادة ياكلوا في الفراش، يحاولوا انهم يغلفوها باش تقعد معاهم وتضاين يعني بالشكل ديالها الجميل. سقسيتوني تاني عن المخايد البنات. المخايد كيف كيف جبتهم من عند افرشه بلسان. وشوفوا البنات يعني التسبينه ديالها من اروع ما يكون. ارقام الهواتف راهي قدامكم، وفي صندوق الوصف نخلي لكم يعني كاش نقولوا حنايا la page تاعهم باش تدخلوا تشوفوا. ان شاء الله يعني قدرت نجاوب على الاسئلة اللي انطرحت عليا، وان شاء الله الناس اللي سقساتني تشوف الفيديو تاع اليوم. هنا كيما كنتو تشوفوا جبت الصابون اللي خلاص لي، يعني ما قعد لي ni liquide. البنات اللي مالفا نخدموا، الناس اللي تبعني كاملة على بالها كيفاش نخدم الصابون اللي نعاون به، وما قعد لي المسكرفج. حكمت النص تاع الطرف تاع الصابون سكرفجته وحطيته في الباطا. البنات انا كي يكون مسكرفج هكذا يعاونني، ce qui fait نسخن برك الماء مغلي ونحط فيه هذاك الصابون يذوب، après نحطو في الحوايج ينحي les taches. اكو شتو دوك شكون اللي ما يعرفش صابون سيدو؟ الله يبارك، ما عندنا ما نقولوا. سكرفجت ليات الصابون كيما راكو تشوفوا وحطيته في الباطه باش هكذا يجيني ساهل. ومن بعد رحت كيما العادة والعوايد البنات، الطريقة اللي وريتها لكم هادو سنوات والحمد لله يعني لقيتوا عليها، وكثر خيركم على الكلام الجميل، ربي يعطيكم ويمنيكم. اننا دائما ما نغفلوش، يعني نبداو نقصوا بالحاجة. على بالكم بلي الامور هادو اللي محطوطين فوق plan de travail ديالنا معرضين للسبك. ce qui fait انا واش ندير؟ راني نستعمل هذا ايا كلين ونجوز على ال pétrin. عندي البنات كيما هديه تاع القهوه، ال cafetière électrique، عندي المقلاة الهوائيه، نجوز ندير هذاك le pchit البنات ونجوز كيما راكو تشوفوا ب chiffon microfibre. ما ننساش les prises كيف كيف نجوز لهم البنات. انا عندي ايا كلين رائع vraiment راني نخدم به، لكن اللي ما قدرتش تشريه ال budget ديالها ما يسمحش، يعني درت معاكم شحال من خلطه تعطينا تانيك نتيجة ما عندنا ما نقولوا. كيف كيف نجوز على كلش البنات. هذا الركنه هديه نحيتها راني من رمضان، يعني من قريب رمضان البنات، وانا ما يعني ما زدتش غسلتها حتى لهاد المرة البنات. ال Magic Gel الازرق ديالي الباطا خلاصت، جبت باطا واحدة اخرى. اكو تشوفوا كمية صغيرة يا البنات دير لكم الرغوه، الله يبارك، رغوني وبردي قلبك. والريحه هذيك العزيزة تاع le Magic Gel ما عندي ما نقول البنات. la lavette اللي نغسل بها هذه la lavette راهي ليك مخصصة للمقالي تاع تيفال، ce qui fait. cuisinière ديالي، هكا الرخامه ما نخافش عليها، لانه ال lavette هذه ما تجرحش، تنقي لكن ما تجرحش. جوزت على الرخامه، جوزت على ال placo البنات، يعني la matière تاع الكوزينة من الفوق. راكم تشوفوا ما كاش faïence، لكن هذيك la matière جاية on dirait plastique. واش نقول لكم، يعني تتمسح بطريقة رائعه. والبنات سبحان الله ال marbre كي نرغونوه، انا نرغونو مرة في ال4 ايام، مرة في ال5 ايام، des fois مرة في السمانه، des fois مرة يعني في ال3 ايام، في اليومين، تشوفوا هذيك الرخامه ولا يعني البريق ديالها، واش نقول لكم، تولي تلمع. après يعني في الاستعمالات اليومية نجوز لها تجويزه خفيفه. يعني عندكم المنتجات اللي مالفين تشوفوها معايا، vite fait تتمسح وتولي تبري ما شاء الله. شوفوا البنات كيفاش الرخامه ديالي تنقات، يعني vraiment un plaisir مع الصباح كي تنقصوا شوكه. انا jamais كسرت راسي، jamais خدمت les travaux forcés، نوض ندير nettoyage من الصباح للعشيه. انا عندي مع الصبيحه كل مرة واش نقص. اليوم راني نقصت هاد الكوانه، هاد الشوكة جبتها، غدوه من داك نزيد شوكه لي من هيك. صافي تلقاوني يومين 3 ايام بلا ما تعبت روحي، ندي من وقتي واحد 10 دقائق، ربع ساعه، وانا نقصت على روحي. شوفوا كيفاش ال inox تاع كلش ولا يبريي، ويا مزين نقا يا لو كان يبقى. هاد المقولة اللي نحب نقولها لكم لأنها تفاجئ. دوكا نروحوا لل salle à manger البنات. والله غير راني نجاوب في الفيديوهات، كاين بزاف، يعني je pense ما راكوش تراطيو بعد الفيديوهات. البنات قلت لكم ال salle à manger ديالي جبتها من القبة، ولقيت واحد المشتركة اعطتني la page، c'est vrai يسموه meuble sofa galerie، هاي اللي كتبت جاي en face la gare تاع البوس. البنات راهي في القبه، اكتبوا دخلوا la page meuble sofa galerie، رايحين تلقاو يعني كاملة المنتجات تاعهم. تلقاو salle à manger البنات، عندهم الطابله تاع ست كراسه، عندهم تاع ثمان كراسة كيما اللي ديت انا، ال bahut كاين الكبير كاين الصغير، يعني الله يبارك عندهم de tout. voilà. والبنات غير شمينا ريحه البرد شوية وشتيوه، tout de suite اختكم راح جبت ال paquet تاع العدس. انا العدس نغسلو très très bien البنات، نشلو شحال من تشليله، ودائما الوصفة ديالي كيما تعرفوها ندير بارد في بارد. درت البصل، درت الثوم. اليوم كان عندي كنت تشوفوا نصيب تاع اللحم، لكن ماشي دائما، يعني la majorité du temps نديرو وحده غير بالخضره ويجي من يديكم ويطيب الزبده. même كي ندير له la viande ويطيب الزبده، عندي 15 16 دقيقة يطيب. واش نقول لكم، درت له فلفل الكحل، درت له الكركم، درت له تابل تاع الدجاج، درت له شوية تاع الكرافس البنات، الفلفل الحار، طوماطيش، كلش بارد في بارد البنات، مع الملح، فلفل الكحل قلت لكم، وفلفل عكري، حبه زروديه، ورقة تاع الرند. و bien sûr كي نقولوا العدس نقولوا كسره رخصيص البنات. قلت لكم عندي الدقيق الكامل، يعطينا بنه هايلة، نديرها بزيت الزيتون. وشوفوا العدس، انا هذاك الزروديه رحيتها، وتحبوها يعني المرقه يعني بالمريقه تزيدوا، sinon البنات يعني هذا هو. شوفوا الحبة تاع العدس كيفاش تجي زبده، بصح محافظة على يعني كاش نقولوا حنا محافظة على الشكل ديالها، يجي واحد البنه واش نقول لكم. شلاضه وكسره وبن بصله الناس، هذا هو كان الفطور ديالنا. انا en général البنات نفطر وحدي، يعني يكون اللي راح يقرا يقرا، واللي راح يخدم يخدم، وكل واحد ربي يسهل لهم ان شاء الله، لكن العشاء هي اللي نتلايمو. و des fois الفطار نكون وحدي، des fois يكون واحد معايا من الدراري، كل نهار وبركته كما يقولوا. هنا في العشاء البنات زدت وصله مع هذاك العدس. هنا كما تشوفوا هذاك المقلاة الهوائية ديالي تاع تيفال، درت فيها البطاطا، يعني درت لها قطرة تاع زيت الزيتون باش تجي بنينه. هنا عندي السلق البنات، دبلته وحده، ومن بعد درت له الملح، درت له فلفل الكحل، ودرت له تابل تاع الدجاج والثوم. voilà، الثوم، فلفل الكحل، تابل تاع الدجاج، وشوية تاع زيت الزيتون، يجي بنين هكذا السلق. راح نديرو غراتا بزاف هايل البنات. مازالكم تسقسوني على le prix تاع تيفا البنات، يدير 4 ملايين و500 مع توصيل مجاني لجميع الولايات. voilà. هنا البنات درت كلي من une crème au fromage، درت الحليب واحد النص لتر même pas تاع حليب، درت فيها زوج مغارف، مغرفه ونص تاع فرينه، morceau تاع زبدة البنات، ودرت فلفل الكحل والتابل تاع الدجاج البنات، وهذه هي. هنايا في le moule. تاعي. درت شوية تاع هذيك la sauce البنات اللي درت لها الفرماج، درت لها الفرماج fromage blanc، ومن بعد زدت هذيك البطاطا اللي قليتها في المقلاة الهوائيه، ما جاتش كاع ميدومه. زدت درت شوية تاع هذيك la crème البنات. هاد الكغاتا يجي هايل البنات. هنايا كان عندي شوية تاع صدر تاع الدجاج، كيف كيف مارينيتو وحطيته في المقلاة الهوائية بلا حتى قطرة تاع الزيت. درت فوقو الفرماج البنات، ودوك ندير هذاك السلق اللي وجدناه كيف كيف. يعني يجي واحد الكغاتان، واش نقول لكم، من يديكم يجي مشمخ، يجي بنين. السلق مع البطاطا مع الدجاج، pourtant حاجة ما مقلية في الزيت البنات، والنتيجة كانت اكثر من رائعه. البنات هاد la crème au fromage هادي، ولا سموها بيشاميل بالفرماج كيما حبيتو، ديروا الكمية اللي حبيتوها، فهمتوني؟ يعني الكمية اللي حبيتوها. يعني زدت الفرماج من الفوق، كان عندي القوده وحطيتو يتغراتينا، وها هو ليك النتيجه. اكو تشوفوا هاد le petit moule كلينا منه كاملاتيك وكفانا. واش نقول لكم، يعني شوفوا الكغاتان تاعي كاش يجي مشمخ، يجي بنين. هذاك السلق دوزناه بالطبع، وهذيك البطاطا شهيتكم ان شاء الله في الجنه. هذه يا حبيبات قلبي بالنسبة للفيديو البسيط تاع اليوم، ان شاء الله قدر ينفعكم. ودركا ما قاعد غير نبقي خواتاتي على خير، ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.